Bonjour tout le monde, on est toujours dans le cadre de la statistique et plus précisément au niveau des caractéristiques de dispersion. Parmi les caractéristiques de dispersion, on a l'étendue. L'étendue notée E. Et la différence entre la valeur la plus élevée, akbar valeur عندك, et la valeur la plus faible, أصغر valeur parmi toutes les valeurs observées. تمشي les modalités ديالك تتشوف أكبر valeur عندك واصغر فالور وديك الساعه تو سامبلومون تدير اكبر فالور ناقص اصغر فالور وتتعطيك l'étendue. La formule ديالنا pour calculer l'étendue, alors E, l'étendue égale x max, ça veut dire la valeur maximale, يعني اكبر valeur عندك, moins x min, minimale, ça veut dire اصغر valeur. Dans le cas d'une série statistique, on a 14, 11, 10, 8, 12, 18. Alors, هادو هما les valeurs observées. Alors, c'est mieux بأننا نكلاسيهم dans un ordre croissant, يعني من أصغر valeur لأكبر valeur. 8, 10, 11, 12, 14, 18 باش يتبان لنا أصغر وأكبر valeur. إذا بالنسبة لنا هنا l'étendue تيساوي لنا أكبر valeur اللي هي 18 ناقص أصغر valeur اللي هي 8 اللي غيعطينا بأن l'étendue تيساوي لنا 10. Dans le cas d'une variable discrète, c'est la même chose. Alors, par exemple, on a ici le nombre d'enfants. أكبر modalité ou la أكبر valeur de l'أكبر modalité عندنا هي 4 وأصغر valeur عندنا هي 0. L'étendue, c'est la différence entre les deux. Alors, في هذه الحالة, l'étendue ديالنا égale 4 moins 0. Alors, l'étendue égale à 4. C'est très facile. Pour le cas d'une variable continue. Dans le cas d'une variable continue, on sait bien que les modalités ديالنا تيكونوا sous forme de classe. إذا أكبر valeur عندنا هي 500 وأصغر valeur عندنا هي 100. إذا هنا l'étendue ديالنا شنو تيساوي لنا؟ تيساوي لنا 500 ناقص 100. إذا l'étendue égale 400. Toujours dans le cadre des caractéristiques de dispersion, on passe maintenant à l'écart absolu moyen, noté E bar M. C'est la moyenne des écarts absolus par rapport à la moyenne arithmétique. C'est-à-dire, c'est la moyenne des écarts, يعني ده الفرق ما بين les données ou la moyenne. هنا l'essentiel اللي خصنا نعرفوه شنو هو l'écart absolu moyen. ولا لانفورماسيون اللي بغينا نعرفوها من ليكار ابسولو موين. بغينا نعرفو بشحال لي دوني ديالنا بعادين على لا موين. سا في دير لا فالور اللي تتخرج لينا ديال ليكار ابسولو موين تتعني بشحال لي دوني ديالك بعيدين على لا موين. بيان سور تنعرفو بان كل دوني هذه بعيده بجوج، هذه بعيده بثلاثه، هذه بعيده بربعه، ولكن حنا تنريزوميو هاد لي زانفورماسيون في انفورماسيون وحده اللي هي لا موين دي زيكار. الوغ موينمون يعني بشحال لي دوني ديالنا بعيدين على لا موين. Alors, pour calculer l'écart absolu moyen, pour calculer l'écart absolu moyen, on va voir l'ensemble des cas possibles. غنبداو le cas d'une série statistique. Là, quand on a une série statistique, l'écart absolu moyen égale 1 sur n, la somme de i égale à 1 jusqu'à k de xi moins x bar. Alors, هو تيتسمى l'écart absolu اللي نتخدمو بلا valeur absolue, يعني القيمة المطلقة. وتنعرفوا بان القيمه المطلقه تنستعملوها باش يبقاو عندنا غير دي فالور اللي هما بوزيتيف، يعني يكونوا عندنا دي فالور هما ايجابيين، يعني باش ما تخرج لناش الموان، لان الموان حنا ما عندنا ما نديرو به. خصنا نعرفوا غير بشحال كل دوني بعيده على لا موين. الوغ لا كانت عندنا اون سيري ستاتيستيك كما تنشوفوها اللي فيها هاد لي فالور 14 11 10 8 12 18. الوغ بور كالكولي ليكار ابسولو موين درناهم سو فورم هكذا ديال طابلو، يعني حطيناهم هما هكذا عندنا اوريزونتال، حطيناهم هكذا فيرتيكال 14 11 18 12 18. Alors j'ai déjà calculé la moyenne arithmétique. Bien sûr là بغيتو تعرفوا رجعوا لا فيديو اللي فيه كيفاش نكالكوليو لا موين arithmétique في لو كا دون سيري ستاتيستيك. Alors في هذه الحاله بالنسبه لينا لا موين arithmétique ديالنا تساوي 12.17 وغنحتاجو لان به غنديروا لي كالكول ديالنا. الوغ هنا بالنسبه لينا في الفورمول محتاجين l'écart absolu moyen égale 1 sur n. n اللي هو le nombre d'observations، يعني شحال عندي من observation. بالنسبه في هذه الحاله عندي 1 2 3 4 5 6 ديال لي زوبسيرفاسيون.
داكشي هنا بيجينا نابليكيو بلا فورمول ديالنا ليكار ابسولو موين ايغال 1 سور 6 1 على 6 اللي هو العدد ديال لي زوبسيرفاسيون اللي عندنا. هذه في الحاله الا كانت عندك اون سيري ستاتيستيك. شنو بقى لي نحسب؟ بقى لي نحسب لا سوم ديال اش؟ ديال لي زيكس اي موان اكس بار. اكس اي موان اكس بار يعني اكس اي هما لي فالور ديالي لي زوبسيرفاسيون ديالي موان اكس بار اللي هو لا موين. اذا هنا غناخذ الكالكولاتريس ديالي باش نحسب لي زيكس اي موان اكس بار. غنبدا باول فالور عندي اللي هي 14. اذا غندير 14 ناقص لا موين اريثميتيك اللي هو 12.17. باردون. الوغ هنا غندير 14 ناقص 12.17 غتخرج ليا 1.83. اذا انا غنحط 1.83. هذه بالنسبه للفالور الاولى. غندوز للفالور الثانيه لا ميم شوز. عندي 11 ناقص 12.17 غتخرج ليا ناقص 1.17. ولكن حنا كما قلنا لان عندنا لا فالور ابسولو، اذا هاد الموا تنحيدوها غتبقى عندنا غير القيمه الايجابيه اللي هي 1.17. ندوزو لا فالور اللي موراها اللي هي 10 ناقص 12.17. دونك اذا 10 ناقص 12.17 10 ناقص 12.17 غادي تعطيني 2.17. كما قلنا الناقص ما عندنا ما نديرو بها 2.17. كمل لي كالكول ديالي 8 ناقص 12.17 غتساوي ليا 4.17. كمل لي كالكول هنا 12 ناقص 12.17 تعطيني 0.17. كما شفتوا ما تناخذش نهائيا الموا لان عندي الفالور ابسولو او 18 ناقص 12 باردون عندي 18 ناقص 12.17 غتعطيني 5.83. 5.83. اذا هنا درت لي كالكول ديالي تو سامبلومون. شنو غيبقى ليا دابا؟ حسبت كاع لي زيكس اي موان اكس بار. كل اكس اي ناقص اكس بار شنو خصني؟ لا سوم ديالهم. اذا غنجمع طوطال. اذا غندير 1.83 زائد 1.17 زائد 2.17 زائد 4.17 زائد 0.17 زائد 5.83 غتعطيني 15.34. اذا هنا 15.34. بيان. اذا هنا في لي كالكول ديالي غنكملهم لان انا محتاج هاد لاصوم هادي اللي هي 15.34. اذا ليكار ابسولو موين في هاد الحاله ديال هاد السيري ستاتيستيك تساوي 1 على 6 مضروب في لاصوم في المجموع ديال لي زيكس اي موان اكس بار. اذا هنا عندنا المجموع ديال لي زيكس اي موان اكس بار هو 15.34. اذا هنا شنو غيبقى ليا تو سامبلومون غندير غنشد 15.34 وغنقسمها على 6 يعني هي مضروبه في 1.6 غتخرج ليا 2.55. اذا بغيت ناخذ جوج الاعداد هنا هاد 5 موراها 6. اذا غندير لاغونديسمون ديالي غتولي ليا 2.56. 2.56. اذا لاكار ابسولو موين في هاد الحاله تساوي 2.56. وكما شفتوا راه ساهل خصني غير نتبع يعني لي زيتاب اللي شفناهم. On passe maintenant pour le calcul de l'écart absolu moyen dans le cas d'une variable discrète. في هاد الحاله لا فورمول ديالنا تتولي على هاد لا فورم. علاش؟ لان توليو عندنا لي ان اي كل موداليتي تتولي عندنا منها واحد ليفيكتيف. L'écart absolu moyen égale 1 sur n, la somme de i égale à 1 jusqu'à k de ni multiplié par la valeur absolue de xi moins x bar. Ou bien, fi, يعني بلي fréquence relative, l'écart absolu moyen égale la somme de i égale à 1 jusqu'à k de fi multiplié par la valeur absolue de xi moins x bar. انا غنشوف معكم غير هاد لو كا ديال لي ان اي. ممكن انكم بوحدكم تخدموا هاد لو كا ديال لي اف اي وراه غتلقاو ميم فالور. بيان. الوغ هنا عندنا لو نومبر دونفون اللي هو ان كاركتير اللي هو ديسكري كي ناكسبت با دي فالور انترميديير. كوم لو كا اللي شفناه ديجا انا حسبت اكس بار ديالي اللي هو تيساوي 1.85. اذا هنا شنو غيبقى ليا باش نطبق لا فورمول ديالي؟ بالنسبه ليا لا فورمول ديالي l'écart absolu moyen égale l'écart absolu moyen égale 1 sur n في la somme
de i égale à 1 jusqu'à k, يعني من أول modalité حتى لآخر modalité شنو غدير؟ غدير ni multiplié par la valeur absolue de xi moins x bar. C'est bien. Alors في هذه الحالة عندنا grand n تتساوي لنا 200. داكشي علاش هنا درت ليكار ابسولو موين تساوي 1 على 200 لأن هنا n تتساوي لنا 200 ديال ليفيكتيف. الوغ غيبقى ليا نحسب ni في لا فالور ابسولو دو xi moins x bar. هادشي اللي غندير دابا. غناخد الكالكولاتريس نهبط شي شويه باش يبان ليا x بار اللي هو 1.85. اذا غنبدا باول فالور عندي اللي هي 0 هنايا 0 موان x بار اللي هو 1.85 غيساوي ليا ناقص 1.85. اذا هنا شنو درت xi موان x بار عاد غادي نضربها في 20 اللي هي ال ni لان هنا عندي ni مضروبه في xi موان x بار. سي بيان. الوغ غنضربها في 20 غتعطيني ناقص 37. ولكن حنا تنعرفوا اصلا لان هنا xi موان x بار خصني نورمالمون كنت خصني نحيد الموان عاد نضربها في ni. الوغ لا فالور اللي خرجت ليا هي غناخذها انايا ديما بوزيتيف اللي هي 37. ندوز للحاله الثانيه اللي هي 1 ناقص 1.85 يخرج لي الناقص. تنعرفوا انا الناقص ما عندي ما ندير به. اذا غنضربها ديريكتومون في 40 مضروبه في 40 غتعطيني 34. بيان. اون باس ماتنون جوج ناقص 1.85 مضروبه في 100 تخرج ليا 15. كمل لي كالكول ديالي. 3 ناقص 1.85 يعني تناخذ كل xi من هنا تنقص منها x بار وتنضربها في ال ni. اذا هنا 3 ناقص 1.85 غتساوي ليا 1.15 ونضربها في ال ni ديالها اللي هي 30 مضروبه في 30 غتخرج 34.5 34.5. غيبقى ليا اخر x عندي اللي هي 4 ناقص 1.85 تخرج ليا 2.15 ونضربها في 10 مضروبه في 10. اذا تخرج ليا 21.5. نرجع نتاكد 21.5. سي بيان. الوغ شنو غيبقى ليا دابا؟ انا محتاج لا صوم ديال هادشي كامل. يعني بالنسبه ليا عندي 1 على n اللي هي 1 على 200 مضروبه في لا صوم من المجموع ديال ni مضروبه في لا فالور ابسولو دو xi موان x بار. اذا انا يبقى لي نجمع لا صوم ديالهم. اذا ندير 37 زائد 34 زائد 15 زائد 34 ونص زائد 21 ونص غتعطيني في التوتال 142. اذا هنا في التوتال خرجت ليا 142. هاد 142 هي اللي غناخذها هنا 142. اذا بالنسبه ليا في هاد الحاله ليكار ابسولو موين تيساوي ليا 1 على n اللي هو 1 على 200 مضروب فاش في لا صوم ديال ni ملتيبلي بار لا فالور ابسولو ديال xi موان x بار. هادشي كله هو اللي حسبناه هنايا في هاد الكولون ديالنا اللي عطانا 142. اذا هنا الكالكول ديالي ولاو بساط. شنو غندير دابا؟ 142 مقسومه على 200 خرج ليا 0.71. اذا بالنسبه ليا ليكار ابسولو موين في هاد الحاله تساوي 0.71. وكما قلنا بالنسبه لينا ليكار ابسولو موين تيكالكولي لنا ليلواليومون دي دوني بارابور لا موين. يعني بشحال لي دوني ديالي بعادين على لا موين. اذا هنا في هاد الحاله لي دوني ديالي بعادين على لا موين ب 0.71. سافيدير بان لي دوني ديالي في هاد الحاله هادي راه قريبين من لا موين اللي ما بعيدينش بزاف. البعد ديالهم ب 0.71. On passe maintenant pour le calcul d'une variable continue. في الحالة اللي كان عندك une variable continue ça veut dire بأنه accepter des valeurs intermédiaires. في هذه الحالة بالنسبة لنا الحاجة اللي تتبدل أنه les xi تتعوضوا بلي ci اللي هما centre de classe. والcentre de classe هي البوان اللي تتمثل لنا الكلاس كامل. الو هنا ممكن تخدم يعني بالفورمول اللي فيها لي ni ليفيكتيف ابسولو ou bien fi اللي هما لي فريكونس غولاتيف.
سي كلير. الوغ سوا اننا غنخدمو بلي فريكونس ابسولو اللي هما لي ان اي، ولا لي فريكونس غولاتيف اللي هما لي اف اي، ولكن هنا غنخدم انا غير بلي ان اي، ويمكنكم ان امكان ديالكم انكم تحسبوا بلي اف اي وخصها تعطيكم نفس لا فالور اللي غتخرج لينا. Bien, alors pour trouver ou bien pour calculer l'écart absolu moyen في الحالة اللي تيكون عندنا un caractère continu تنابليكيو هاد الفورمول هادي اللي هي l'écart absolu moyen égale 1 sur n multiplié par la somme de i égale à 1 jusqu'à k de ni multiplié par la valeur absolue de ci اللي هو السونتر دو كلاس moins x bar. فهاد الحالة ديجا انا حسبت الاكس بار ديالي اللي هو تيساوي 4.2. اذا هنا غندوز باش نحسب هاد القيمه هادي اللي هي ان اي مضروبه فاش مضروبه في لا فالور ابسولو دو سي اي اللي هو السونتر موان اكس بار. اذا غنبدا بلي كالكول ديالي. اذا 2.5 ناقص اللي هي سي اي ناقص اكس بار اللي هو 4.2. بيان سور هنا خرج لنا ناقص 1.7 ولكن كما قلنا حنا لا فالور ابسولو ابليكي لا فالور ابسولو ديالي. اذا غتولي اون فالور اللي هي بوزيتيف. ما محتاجينش نديرو هاد القضيه هادي صافي، واخا تبقى لك بالموا انت خلي الموا دو كوتي وخذ غير لا فالور ديالك اللي هي ايجابيه. غنضربها فاش غنضربها في الان اي. ان اي بالنسبه لهاد الكلاس الاول اللي هي 10. اذا غنضربها في 10 غتعطيني 17. اذا هنا غنحط 17. ندوز الكلاس الثاني ديالي اللي هو سي اي ديالو تيساوي 3.5. اللي بغى يعرف كيفاش حسبنا لي سونتر دو كلاس في لا فيديو ديال لا موين اريثميتيك تما راه شرحت كيفاش نحسبوا لي سونتر دو كلاس. اذا هنا غنكمل 3.5 اللي هي السونتر دو كلاس ديالي ناقص 4.2 بالنسبه ليا تخرج 0.7 لا فالور ابسولو. وغنضربها فاش غنضربها في الان اي اللي هي 30 مضروبه في 30 غتعطيني 21. بيان. اذا ابخي شنو عندي 4.5 ناقص 4.2 وغنضربها فاش غنضربها في 40. هنا لان ليفيكتيف عندنا هي 40 مضروبه في 40 غتساوي ليا 12. اخر موداليتي عندي السونتر ديالها هو 5.5 ناقص 4.2 غتجيني 1.3 نضربها في ان اي اللي هي 20. طبيعة الحال ان اي ديالها اللي هي 20 غتعطيني 26. هكذا حسبت كاع لي ان اي مضروبه فاش في لا فالور ابسولي يعني القيمه المطلقه ديال سي اي موان اكس بار. ساكلار. شنو غيبقى ليا دابا؟ غيبقى ليا لا سوم لان بالنسبه لي انا 1 على ان هي 1 على 100 مضروبه في لا سوم ديالهم. اذا خصني نجمع لا سوم. اذا غندير 17 زائد 21 زائد 12 زائد 26 غتعطيني 76. سي بيان. اذا هنا لا فالور ديالي اللي هي لا سوم دو اي ايغال 1 جوسكا ك دو ان اي ملتيبلي بار لا فالور ابسولو دو سي اي موان اكس بار تتساوي ليا 76. اذا بقات ليا غير ليطاب الاخرى باش نكالكولي ليكار ابسولو موين ديالي اللي هو 76 مقسوم على 100 يعني مضروب في 1 على 100 هي مقسوم على 100 غتخرج ليا 0.76. اذا ليكار ابسولو موين ديالي في هذه الحاله ديال هذا الكاركتير اللي هو كونتينيو وفي هذه الحاله هذه ديال هاد لي دوني اللي عندنا تيساوي لنا 0.76. ساوي دير بان لي دوني ديالي بعيدين على لا موين باش ب 0.76 وهذه هي لانفورماسيون اللي تعطينا ليكار ابسولو موين.